سابقا في سويتشرز. دخلت البيرو تاع المدير باش نحوس على التليفون ديالي، وانا غير صبتو دخل عليا العساس. حكمتك. واش حكمت؟ شكون حكمت؟ واش راك دير هنا؟ اسمح لي، اخرج عليا. اسمح لي، وين راك تزيد دور هنايا؟ هذا مكتب تاع العمل ماشي تاع اللعب. برا خرج. اسمح لي. الشه يا يما على ساره بنتي العزيزة الشويبه ولات عروسها وعاد يجوا الناس يخطبوني فيها. يا يما غموس عليك. سمعي، على بالك شكون جا اليوم؟ شكون؟ جات خالتي مليكة هذيك تسكن في الدورة، جات تخطبك لوليد بنتها عمار هذاك اللي عنده الشركات وعنده الفيلا وعنده الدراهم. عمار؟ انا مع عمار؟ هذاك عمار السمينه اللي عنده كرش وخارجه. mais jamais. كيفاش يا بنتي شفتي كرش وخارجه؟ ما شفتيش الدراهم اللي عنده، ما شفتيش الخدامة اللي راهم يخدموا فيه. ياك بنات عمك تزوجوا، بنات خالتك تزوجوا، الجيران كاع تزوجوا، وانت راكي لا لا بنتي خمي مليح. تعيشي ما تزيديش تهضري لي على الزواج، انا قرايتي هي الصح. يا بنتي القراية في جهة والزواج في جهة، راح تروحي وتتزوجي وتحكمي دارك. شوفي انايا الله يبارك تزوجت بباباك السبع هذاك، جبت وليدات الله الله قاريين فاهمين خموس وجبرين عليهم، وجبنا هذيك الكنه المسوده هذيك المنوده. واش غندير؟ كنت من شروفيه. واش بهاد العروسة مسودة ان شاء الله؟ وانتي سمعت بلي جاو يخطبوك. باين الشقة تبان من حواشيها. شوفي déjà انت ما تدخليش روحك واخرجي من la chambre ديالي. يا ماما خلعتيني، هذيك ال chambre ولا الفيلا الشابة اللي تحوزيني منها. انا de toute façon عندي راجل واني رايحة لفرنسا. ام يروحوا في هذيك البلاد justement هم رايحين. مسكينه قتلها الزعاف، خليها مسكينه يضل نهار كامل تطبق في حوايجها في الفاليزه، رايحة لفرنسا surtout رايحة لفرنسا. انا pas le temps. ياك خمي مليح بنتي. Et troisièmement, les types du milieu naturel où l'espèce peut être rencontrée. بسم الله جاي يدير هنا هذا. تقعد. ربي يستر. أنا؟ تقعد قلت لك. سي العميد من فضلك، من فضلك ممكن تفهمني شو يصير هنا؟ ما كاين والو. ها واش عندك في جيبك؟ جيب الاخر، فرغ الاخر. سي العميد من فضلك، المفروض رانا في قسم وانا كنت ندير في الدرس نتاعي، ثاني شي تفتش في les étudiants وفي ال cartable تاعو في جيبو، ça se fait pas، تحبسني في ال cours، فهمني au moins واش كاين. يا مدام صراو حوايج في المكتب تاعي اللي ما على بالكش، ورايح نخبر الشرطة، وهادو كاع جماعة راني نعلمهم باللي اللي دار حاجة راه يخلص، الشرطة رايحة دير خدمتها. ريح وانت من فضلك زيريهم شوية. مليحة، عجبك الحال؟ ها؟ يا ربي. اليوم عندنا l'anniversaire نتاع زاك. زاك بابا حبيبي بزاف. غادي نحضروا هاد l'anniversaire في اقل من ربع ساعة. باغيكم تحمروا لي وجهي، ما عندوش بزاف من اللي عيط لي. ربع ساعة باغيكم تكملوا. ايا يا جماعة تكلوا على ربي ونبداو الخدمة. اتحركوا، واش راكم ديروا؟ اطلقوا رواحكم. شبيبة تاع الخرطي، هيا rapide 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 rapide، اطلق روحك. جيب الطوابل من الداخل، هيا. جيب الكراسي، جيب الكراسي. عطوني دراري. أجمل الجو هنا برفقتي وأمتع، لون السماء أزرق. واش حبيبي باغي نجيب لك قارة ولا قهوة؟ واش خصك؟ طوني سنرد النفس عيد. هيا اطلق روحك، اتحرك. Buonasera signor طوني. راهو جا الزواخ. واش الأحوال؟ عجبك؟ والله غير شو وجدنا؟ والله غير مليحة. انتيك واش رايك انيسة؟ شباب le décor، عطيك صحة توني. اوه bellissima. واش بيه يخزر فيا هكذا؟ واش كاين؟ واش هو يدير هنا؟ يخدم عندي امين. عاد يخدم عندك؟ ها حوزو. لا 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 لا، كمل خدمتك، كمل. اخدم اخدم. راه كمل خدمتك. اخدم اخدم اخدم. Voilà، طلق روحك، كمل خدمتك. Benvenuti. امشي روح تقرا في الدار، كمل قرايتك في الدار. هاي امشي امشي. خليه زاك، راح تكمل قرايتك. خليه زاك، ما دارلك والو. Benvenuti benvenuti. تفضلوا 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 تفضلوا، مرحبا بكم، تفضلوا. هاي امشي روح كمل قرايتك. لحقنا عليها إما دوك تشوف شكون انا. Benvenuti. اجوا نطلقوا رواحكم. Bienvenue, vous êtes les bienvenus. ريحوا. Vous êtes les bienvenus. Eh, salut toi. صحيت خويا، واش رايك؟ مرحبا بكم، مرحبا بكم. تحب ترجل؟ ما لا رجل مع جاويده. حطوا كلش لتما، مرحبا بكم. 1 2 3 4. Tropical, the island breeze, all of nature wonderfully. This is where I long to be. La Isla Bonita, and where the samba play. The sun will set so high, through my ears and stay my eyes. Her Spanish lullaby. I fell in love with San Pedro. Ça va, tu aimes bien, tu t'amuses bien? J'aime bien. Ça va et toi? Ça va, alhamdoulilah. شنو واش كاين؟ L'anniversaire تاع زاك. L'anniversaire تاع زاك. تاع من هذا؟ تاعي. تاعك. هادي شكون؟ La copine de la dernière fois. شفت عليها؟ شابه la décoration. Bon même انا عندي لك cadeau، عندي une surprise ليك مش عقلك. دقيقة دقيقة. اش بها هذه؟ Regarde, elle a une surprise pour toi en plus. دقيقة، سامحوني، سمحوا لي، سمعوني. حبيت نقول لكم يعطيكم الصحة اللي جيتوا، وعلى بالي باللي l'anniversaire تاع واحد، عبالي بلي نتوما تاني تحبوه. Même انا حبيت نقول له عفسه، حبيت نقول لهذا الحيوان bon anniversaire. خليها خليها، معليش معليش معليش، je vais la voir après. اش بها هادي؟ Je sais pas. Je la connais pas. Je sais pas qu'est-ce qu'elle a, non. Young girl with eyes like the desert. Je vais lui parler après, d'accord؟ زاك عم بالو فرات، بصح مازال. Joyeux anniversaire. خلاص خلاص، خليها. Elle est partie، خلاص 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 خلاص. Viens. On va profiter un peu de la soirée. ايه يا زاك، العب مع امين، السهرة ولاد ديالي. وش بيا؟ وش راه يصرى عليك؟ يا خي نسيت كاع روحي.